امبارح جارنا ابو محمد كان عم يدور على شغل ولقى شغل بالصيدليه، واليوم اول يوم له بالدوام. اجتنا جارتنا ام محمد وقالت لي زكاتك يا جار، روح شوف لي هالمقوص ما يقوم عمل له شي مصيبه. حملت حالي ورحت على الصيدليه، لقيت واحد واقف على باب الصيدليه ووجهه احمر ومخنق ونفسه مقطوع وعيونه بيضات لبرا. دخلت عند ابو محمد وقلت له يا ابو محمد ايش بو هذا الزلمه؟ قال عنده سعله قويه وعطيته دواء. قلت له ايش هالدواء اللي اعطيته اياه؟ شراب السعله يعني؟ قال لا، اعطيته دواء للاسهال. قلت له لك شلون هيك اعطيته دواء للاسهال؟ الزلمه عم يسعل. قال اسكت يا جار انا بعرف شغلي. الزلمه صار له ساعه ما سعل ولا سعله، واذا كانه زلمه خليه يسعل لشوف.